نطلب ربي قبل ما يبدا الصيام في الجزائر نكونوا قضينا على كورونا.